ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم إلى برنامج هنا ماليزيا. كلانتان دار النائب وهي أحد من ولاية في ماليزيا، وهناك كثير من التقاليد والثقافة، واشتهرت سكان كلانتان بسلوكهم أنيس ولطيف مع الغرباء. فنحن من أعضاء هنا ماليزيا يحمل لكم متنوعة من المأكولات الشعبية في كلانتان. نرجو أن تعجبكم هذه المأكولات الشعبية وستجربوها عند زيارتكم إلى كلانتان. هيا بنا أن نستمع إلى أول الطبق الذي سيتقدم بسيتي زبيدة أي بودو. الآن أريد أن أقدم لكم عن أحد من المأكولات مشهورا في كلانتان، وهي معروفة باسم بودو باللغة الماليزية. بودو هو طعام تقليدي ويجعل مائدة الرئيس ليس فقط في كلانتان ولكن شهيرا في ترنجانو وفي سومطرة إندونيسيا وأيضا في جنوب تايلاند. أنه مصنوع من سمك صغير، من حيث هذا سمك صغير يتم تحميره حتى طهيه. دعونا نستمع إلى تاريخ بودو. من المعروف هذا بودو يوجد من اسم القرية يسمى قرية بودو. هذه القرية يقع في ولاية بهاج. في أيام الاستعمار البرتغالي السابق تعاون سكان الدولات الثلاثة للانتفاضة في القتال ضد المستعمرين، ونتيجة لذلك فإن العلاقة بينهم وثيقة جدا حتى يومنا هذا. يقوم السكان دائما بزيارة بعضهم البعض وإحضار الإمدادات الغذائية معهم. للتسهيل فإن رحلتهم تستغرق وقتا طويلا للوصول إلى الوجهة حتى يتم صرف السمك المخلل الذي يجلب. إلى ذلك تتمتع بودو بالعديد من الفوائد. أثبتت نتائج الأبحاث الغذائية أن بودو كمضاد للأكسدة، كما أنه قادر على إزالة نفاية السمك وزيادة جهاز المناعة في الجسم لمحاربة الأمراض الخطيرة المختلفة والوقاية من السرطان. وأخيرا ما أسهب منه يمكن تقديم بودو بمفرده أو خليطه مع مكونات غذائية أخرى مثل الفلفل والمانجو وعصير الليمون. وهنا أريد أن أخبركم عن وصفة موجزة لتخسير الطعام يعني بودو. جربوها. بودو مشهورة جدا في كلانتان. الآن هيا نستمع إلى ناسي كرابو، وهو أيضا أن تناول مع البودو الذي سيتقدم بمرور النبيهة. ناسي كرابو هو الغذاء يأتي من ولاية الساحل الشرقي شبه جزيرة ماليزيا. ناسي كرابو هو طبق من الأرز الأزرق، وعادة ما يؤكل من السمك المخفف والدجاج واللحم المشوي وبيض مملح وكروفو وخضرة وبخاصة الخس. بالإضافة إلى ذلك يؤكل ناسي كرابو مع بودو لمحسن للنكهة. هناك أنواع مختلفة من ناسي كرابو، منها ناسي كرابو أصفر، ناسي كرابو أبيض، وناسي كرابو أسود. فضلا من ذلك في العادة ناسي كرابو تؤكل في الصباح عند الفطور والاحتفال معين. هل لديكم أن تفكروا لماذا ناسي كرابو لونه أزرق؟ هذا ارتباط بزهرة رزقاء وهي معروفة ببنغة تلون. وناسي كرابو غير مكتمل إذا لم يوجد سامبال توميس. سامبال توميس مصنوع من بصل وحليب جوز الهندي. ناسي كرابو أيضا مشهور في كلانتان وترنغانو بأنه من الطعام التقليدية بالنسبة هاتان الولايتان. هل أنتم تعرفون ما هي شطة جوز الهندي؟ شطة جوز الهندي مصنوع من السمك ومعه جوز الهندي المبشور ثم مقلي بدون زيتون. وما هو خاصة في ناسي كرابو؟ هناك سلق لدى مصنوع من الفلفل الأخضر الكبير ومحشوة بجوز الهندي المبشور وشرائح السمك وحليب جوز الهندي. سلق لدى لذيذ جدا ولا لاذع. ما أحسن الطعام، وأرجوكم أن تجربوها ناسي كرابو في زيارتكم إلى كلانتان لاحقا. الآن هيا نستمع إلى ناسي دجاج الذي سيتقدم بنور عفيفة. ناسي دجاج هو أجمل الاسم كما في الأغنية التي غنتها المغنية روزماريا عبد الحميد، واشتهرت في الثمانينات الميلادية. ناسي دجاج هو الطبق الشعبي لأهل ولاية كلانتان على مائدة الإفطار أو الغداء.
غالبية أهالي كلانتن يحبون تناول الأرز على الإفطار. تجهيز ناسي داغن أمر في غاية السهولة. قبل الطبخ يمزج بعض من الأرز الأحمر والأرز الأبيض وينقعان ليلة كاملة ثم يطبخ مع حليب جوز الهند، فذلك مذاقه شهي جدا. يؤكل ناسي داغن مع غولاي دارات إيكان تونكول وهو كاري من سمك الكاوس، ولكن بنسبة مختلف اللهجة، وكان أهالي كلانتن يسميها بغولاي كوني إيكان آيور. وبالإضافة إلى ذلك يمكننا أن نأكل أيضا مع كاري دجاج وغولاي أودا وهو كاري الرويان لونه أصفر. من قصة القدماء هذا الطبق ارتباط بقصة الحب بين أميرة كلانتاني وابن السلطان الدلهي. قدمت أميرة لينا شهاير زوجها بناسي داغن التي تصنعها، وهي أول الفتاة التي تتبعها في كلانتن وربما في العالم. وكان الزواج بينهما لتقوية علاقة الإسلامية بين هاتان الدولة. وهكذا حكاية ناسي داغن الذي له تراث جميل لشعب الملايين الإسلامي في كلانتن، وحكايته تهمل بكثير تغذية في الطعام وقصة خصيصا عن انتشار الإسلام في كلانتن. لا شك ولا ريب ناسي داغن لذيذة جدا جدا وتاريخه يعجبنا. لمعلوماتكم فضلا عن ذلك، كلانتن أيضا مشهورة بأنواع الحلويات التقليدية مناسبة قدمها عند الفطور أو في وقت الشاي. لذلك هيا نستمع إلى كعكة أقو الذي سيتقدم بستي مريم. أقا هي إحدى الكعكة التقليدية المشهورة في ولاية الساحل الشرقي مثل كلانتن، خاصة عند حلول الشهر رمضان. كعكة أقا لها بعض الأنواع، ومنها أقا إنسان، أقا كمبوجا، وأقا داون باندان. في الغالب هذه الكعكة متوافرة باللون بني وأخضر. اختلاف اللون عليها متأثرة بكمية البيض ونكهة أوراق البنادن. لمعلوماتكم هذه الكعكة طعمها حلو وغني بنكهة البيض. ثم المكونات الأساسية في إنتاج هذه الكعكة هي بيض، سكر ملكة، دقيق القمح، وحليب الجور الهندي. أما عادة عندما استخدام الكثير من البيض في إنتاج هذه الكعكة سيكون أنعم ورقيق ولذيذ عندما يؤكل. وبالإضافة إلى ذلك طريقة اختلاط والحباز هذه الكعكة أيضا هي من بين العوامل الأخرى التي تجعلها لذيذة. من جانب آخر طريقة إنتاجها مثيرة للاهتمام لأن يحتاج خرقها باستخدام اللحم العلوي والسفلي. هذه الكعكة مناسبة لجميع الأعمار وغالبا قدمها في وقت الشاي. ومع ذلك لا يشجع إلى الإفراط في تناول هذه الكعكة بسبب محتوى عالي من السكر فيها، ويمكن أن تكون ضارة بالصحة. بعد تناول الأقا ربما أنتم أن تناول كعكة لون فاتيكا الذي سيتقدم بلون شعيرة. بصرف النظر عن كعكة أقا، هل سمعتم جميعا على كعكة لومباتيكم؟ لا بأس. اليوم سأشارك عن هذه الكعكة. كعكة لومباتيكم هي كعكة مشهورة في ماليزيا، خاصة في الساحل الشرقي وتحديدا في كلانتن، وهي مصنوعة من دقيق الأرز وحليب جوز الهندي. إذا رؤيت فإن كعكة أقا ليس لديها العديد من الطبقات، ولكن تحتوي كعكة لومباتيكم على طبقتين، هما طبقة من الطحين والتي عادة ما تكون خضراء في الأسفل، وطبقة من حليب جوز الهندي والتي تكون بيضاء في الأعلى. يصنع هذا الجزء بلا طعم. لماذا؟ لأنه يؤكل مع ماء السكر ملكة. هذه الكعكة مناسبة أيضا للأكل في البرد. من يريد أن يعرف كيف تصنع كعكة لومباتيكم؟ طيب سأوضح بالتفصيل. الخطوة الأولى يحتاج دقيق الأرز وماء البندان والملح والصبغة الخضراء. الخطوة الثانية طريقة يصنع حليب جوز الهندي، هي الحاجة إلى حليب جوز الهندي السميك ودقيق الأرز والملح وأوراق البندان والماء. ضع جميع المكونات على النار متوسطة. بعد ذلك يخمر السكر ملكة والماء ويضعه على النار صغيرة. أخيرا تخلط جميع المكونات
وتكون صالحة للأكل. هذا كل ما أشارك اليوم. ما شاء الله، الكعكة لومباتيكا أيضا لذيذة جدا. الآن قد انتهينا 5 من المأكولة الشعبية في كلانتان. سوف نراكم في حلقة جديدة، ولا تنسى أن يشاركوا رأيكم في التعليقات أي أحد من المأكولات التي تحب وتعجبكم. مع السلامة وإلى اللقاء.